السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ كنوز برشلونة مع وصفة جديدة من سلسلة وصفات سهلة واقتصادية وسريعة التحضير. وصفة اليوم هي معروف بها المغرب كامل، وهو سكسو، الطبق الرئيسي ديال المغرب، ولكن بطريقة طنجاوية وجد سهلة وجد مبسطة. على بركة الله غادي نمروا المرحلة الأولى، وهي غادي نحضروا فيها اللحم ديالنا، لأننا نعملو بالخضر واللحم. غنشبروا طنجرة الضغط، غنعملو فيها زيت الزيتون تقريبا 4 كاس ديال زيت زيتون، ولا على حسب اللحم والخضر اللي عندكم. وغادي نضيفوا عليها 2 ديال البصلات كبارين مقطعين مشلضين. فهاد الاثناء غادي نعملوا النار هادئه، وغادي نضيفوا عليهم ملعقه ديال الابزار، نص ملعقه ديال القرفه، نصف ملعقه سكينجبير، نصف ملعقه ديال الخرقوم والزعفران. وغادي نحركوا كلشي مع بعضيتو، والملح كذلك، الملح كتبقى على حسب الضوء. غنخلطوا كلشي مع بعضيتو كما اشرت انها خص يكون على نار هادئه. وهنا غادي نزيدوا واحد الرشه ديال الجوزه او نويس موسكارا، غادي نضيفوا غير شتيتو، وغادي نحركوا كلشي ونزيدوا اللحم نتوما على حسب مقدار ديال السكسو اللي بغيتو تعملو. انا هنايا نصف كيلو من اللحم هو اللي غادي نستعمل. غادي اللحم عاديه دلاطام اللي كنعملو دائما في السكسو، وغادي نبقى نشرملها مع داك البصل والتوابل اللي عندي حتى غادي يدخلوا فيها التوابل مزيان قبل ما نشد الطنجره. يعني بحال اللي كيقولوا الوالدين ديالنا غادي نعرقوا اللحم، عاد غادي نضيفوا الماء ونشدوا عليها الطنجره، او نقلبوها مزيان حتى كتشرب مزيان التوابل كامله، كتدخل فيها العطريه. ديك الثانيه حتى عاد كنمروا للمرحله الثانيه. غادي نشرح لكم واحد النقطه، هي انني غادي نستعمل الماء، غادي نضيف عليها 2 لتر الماء، لان نفس هذا المرق ديال اللحم غنستعملوهم باش طيبنا الخضره. نتوما كتعرفوا بان اللحم كدي 45 دقيقه، ولكن الخضره ديال السكسو كطيب دغيا، يعني ما يمكنناش نخلطوها مع بعضيتها. نطيبوا اللحم الاولانيه ومن بعد غادي نمروا للخضر. هنايا غادي نزيد عليها 2 لتر ديال الماء، لان هادو هما المرق اللي غنستعملوهم في الصعيد سكسو في كل شيء، يعني خصهم يكونوا كافيين. هنا عندي واحد 100 غرام ديال الحمص شيختو في الليل، وفي الصباح غسلته واستعطرته، وغادي نعملو مع اللحم لان الحمص كيتعطل كيطيب. هنا غنشد على الطنجره ديالي 45 دقيقه، ومن بعد غادي نحيد اللحيمه بوحديتها في واحد الطنجره، وغادي نشبر الخضره اللي عندنا، القرع واللفت وقرع حمراء وكرومب. غادي نقيهم، وجزر كذلك غادي نقيهم ونقطعهم طراف كبارين. ومن بعد غادي نعملو في هذا المرق اللي حيدت منه من اللحم، غادي نعملو فيهم يطيبوا. كيطيبوا بلا ما كنشد عليهم، يعني كنخليهم يغليو 20 دقيقه بلا ما تشد عليهم طنجره الضغط، لا داعي لان الخضره كطيب دغيا. غادي نعمل الخضره اللي كطيب كتعطل شتيتو الطيب، من بعد حتى كنشوفها بدات كتغلى عاد كنزيد لها الكرومب، لانه دغيا ما كيتورق دغيا ما كيطيب. هانتوما كتشوفوا طريقه جد سهله وكتوجد بسرعه. هنايا اللحم ديالي طافيه ليها، عندي محيده تما، وانا كنوجد الخضر. هذه هي المرحله الثانيه انتهينا منها، خليهم يطيبوا وغادي ندوزو نسكسو. السكسو كما كتعرفوا كاين 3 ديال الانواع، الرقيق والمتوسط والغليظ. انا كنستعمل دائما الرقيق. هنا غادي نشبر واحد نص لتر من الماء وكميه من الماء، غنعمل لها مغروفه د الملح باش ما كيجيش السكسو ديالنا باسل ملي كنبخروه. هنايا غادي نزيد عليه واحد 3 ديال المغارف ديال زيت الزيتون، وغادي نحركو كامل حتى يدخل فيه زيت الزيتون. عاد غادي نفزكو الملح كما قلت لكم، كتضيفوها في الماء باش كتعطي كتملح السكسو ما كيجيش باسل غير بالمرق. حتى كنبقاو نصايوها بالمرق، لان كاين اللي كيعجبو الصقه بزاف، كاين اللي ما كيعجبوش. اذا كنعملوا واحد كميه قليله د الملح في الماء، ومن بعد كنبقاو نفزكو. بامكانكم تصفوا السكسو ديالكم بيدكم او لا بالسباتولا، كل واحد على حسب الطريقه اللي كيرتاح فيها وكتجي سهله. هنايا انا غادي نضيف الماء، خصني نفزقو السكسو مزيان بالماء باش كيشرب لي الماء. وهذا سكسو الرقيق، يعني كيختلف لا ديتي سكسو غليظ او لا سكسو متوسط. يعني بالنسبه لكميه الماء كتختلف من واحد ولا اخر.
هنايا انا عندي الرقيق، هاد الكميه د الماء دائما كنستعملها وكتجيني مأدوده وكتجيني مزيانه. غادي نحركو مزيان كامل، ومن بعد عاد غادي نعملو نبخرو. في هاد الاثناء اللي كنكون انا كنعمل الماء في السكسو كنفزكو، كنكون شاعله الطنجره ديال التبخير باش الماء اللي فيها كيغلى. عاد كنعمل سكسو غنخليه يرتاح واحد 5 ديال الدقائق، عاد غادي نعملو في الطنجره يتبخر. هنايا نتوما كتشوفوا نعملو شتيتو بشتيتو بيدنا كنستعملو باش ما تعدلوناش داك الكويرات، يعني كنبقاو نفتتوهم لا جاونا في هذا. وملي كنعمرو الطنجره ديالنا على حسب كميه تعمل واحد نوبه ولا جوج نوبات. انا مادام عندي غير نصف كيلو من السكسو او الكسكس غادي نعملو مره واحده. هنايا بعد ما تبخر غادي نقلبوه في القصعه وغادي نفرقوه ونعاود نفزكو بديك الكميه د الماء اللي بقات لي. هيدا كنرش شتيتو بشتيتو وانا كنحرك وكنرش وانا كنحرك. عاود كنعاد التبخيره الثانيه، يعني كنبخروا الاولانيه تقريبا واحد 15 دقيقه، من بعد عاود كنعاودو الثانيه. كيجي هذا عندي مجرب هذا الرقيق كيجي كيحمى وكيجي سهل، يعني الكسكس ما كيجيش ما كيبقاش اخضر، كيجي طايب ارطب كيحمى. هنايا غادي نحركو مزيان بعد ما رشيتو بالماء المره الثانيه، وغادي نعملو يتبخر مره ثانيه 15 دقيقه. في هذا الاثناء كتكون وجدتنا الخضره ديالنا طابت، يعني بامكاننا نحضروا الطبق ديالنا. او انايا بعد ما مرت 15 دقيقه الثانيه غادي نكبو هذا التبخيره الاخيره. كاين اللي كيعجبوها من 3، انا كنعمل 2 كيجيني كافيه. هنايا نتوما كتشوفوا غادي نفرقو بسباتولا على حسب سخون بزاف، غنفرقو هيدا وغادي نزيدلو بعد ما كيفرق باش كيبرد شتيتو. غادي نضيفلو 2 مغارف ديال الزبده. الزبده ماشي النباتيه، كنكرر كنستعملو دائما الزبده من الاصل الحيواني، هي صحيه اكثر. غادي نعملو 2 مغارف ديال الزبده ومغرفه صغيره ديال السمن على حسب السمن. كل واحد واش كيعجبو ولا ما كيعجبوش. اللي ما كيعجبوش ما يستعملوش. انا دائما كنعمل مغرفه سمن في السكسو، كنعمل مغرفه سمن في المرق دائما، لان حنايا في الدار كاملين كناكلو الكسكس بالسمن. هنايا غادي نبقى نحركو حتى تذوب ديك الزبده والسمن مع السكسو وكيزيد يرطب ويتيدم. حركوه بالطريقه اللي بغيتو نتوما. هنايا نتوما كتشوفوا الخضره ديالنا طابت وجدت. غادي نشبر شتيتو د المرق كنعملو ما كنفزكوش بزاف، غير شويش باش كيشبرنا اللون وكيجي في التبصيل مزيان. وغنستعمل نفس القصعه اللي خدمت بها سكسو فيها، غادي نصايو فيها غادي ننزل، يعني ما نحتاج شي طبق اخر. اللي بغى يبدل الطبق يبدل الطبق. انا كيعجبني ناكل في القصعه، كيجي مزيون وكيجي تقليدي اكثر. هنايا حنايا غادي نبقاو نحركو حتى كيدخلوا داك المريقات في الكسكس ديالنا مزيان. من بعد عاد كنبداو نستعطروا الخضره ونزينوا بها الطبق ديالنا على حسب الشكل اللي بغينا حنايا. وبالنسبه للخضر انا استعملت هاد الخضر اللي دائما كنستعملوها في الدار ديالنا، ولكن كيختلف من منطقه اخرى، يعني كل واحد كيستعمل الخضر او لا الخضر اللي كتعجبك او اللي بامكانك تاكلها. كاين الناس ما كتاكلش الخضره كامله، يعني ما تمشي خضره ما كتاكلهاش وغادي تسيبها. كل واحد يستعمل الخضر اللي كياكل. انا مثل الخضره اللي كتمنى ماما دائما، يعني اللفت والجزر والاحمر والاخضر ابيض والحمص والكرنب ياسطا، يعني هادو اللي كنستعملو دائما. نتوما زينوا الطبق ديالكم كما بغيتو هيدا اولا بطريقه اخرى. هنايا غادي بعد ما عملت واحد الحفيره عملت فيها الكرنب كنضيف دكسه الحمص من تمايا وداك التفايه ديال اللحم اللي عندي، وعاد كنعمل طريفه اللحم من فوقي كما هي القاعده.
انتم كتعرفوا دايما كنعملوا اللحم فوقي، كل واحد على حسب الطريقه ديال التزيين ديالو وديال التحضير ديال الطبق ديالو. كنتمنى تكون هاد الطريقه مبسطه باش تستافدوا كاملين، وبالنسبه حتى للمبتدئين والناس اللي يعني كل شيء سكسو مشهور ما بين المسلمين والنصارى، اللي عامل طريقه مبسطه باش حتى النصارى كيفهمونا، لانهم طلبوا لي بزاف هذا الفيديو هذا كيفهمونا ويعدلوا هذا الطبق بانه جد مشهور، والمغرب معروف به من اول الزمن، يعني كتهضر على الكسكس كتهضر على المغرب. كنتمنى تعجبكم هاد الطريقه هذه، وكنتمنى يعجبكم السكسو، كنظن كيعجب الناس كاملين. واذا كنتوا اول مره كتشوفوا الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك في قناه مطبخ كنوز برشلونه، دعمكم جد مهم، وضغطوا الجرس وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم واحبابكم باش تعم الفائده. وشكرا لكم، والى اللقاء في الاسبوع القادم مع وصفه جديده من وصفات مطبخ كنوز.